السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك؟ الله يسلمك. عام وانت بخير. وانت بخير. صحة وسلامة. الله يسلمك، يا هلا ومرحبا. ان شاء الله بالامن والامان. الله يسلمك، يعطيك العافية. يمك جاي. اقعد. تعال حمودي. اليوم الجو حار. اي. حجي اليوم احنا انتم طالعين. اي. اجواء اليوم. اي والله. اي والله حلوة. احكي لي والله. شو احكي لك علي ايش؟ احكي لي الصبح ايش سويتوا؟ الصبح وين رحتوا؟ شو تغديتوا؟ والله ما طلعنا، تغدينا تمني وبانيه. الف عافية. الله يعافيك. اي وبعد وبناتي يم التمن. يجن صارت. اي صارت هوسه كوم، احفادي ترسوا البيت. ما شاء الله. اي والله. اي صارت 8 بنات ويجي 4 ولد 5 من عدد ما جايات. ما شاء الله. اي عندي 4 بنات، 4 بنات. 4 ما شاء الله عليك. اي وكلهم التموا. اي لمه حلوة. اي لمه حلوة. اي والله، وعيد مبارك على وعلى امه محمد، ويدوم الامن والامان. يا حجي زين حسيتم اليوم حلوة الاجواء اليوم، مو إيه. ذاك العيد اللي قبل. اي ذاك العيد، ذاك العيد سوى علينا هذا، بس نوب صار بيه مصران اعور. ما بي غيره. بالاول يوم العيد، يعني صار علينا مو عيد. وهذا الجو. لا خير من الله. اي والله. اي والله. اي. طفرا كلها راح كل من بصفحة. بس انه شامل الكاميرا وطفرا. اي اي تعال عمي تعال خلنا عايش. تعال. شلونك؟ زين. كل عام وانت بخير. الله يسلمك. هلا باو على الكاميرا، احكي لي شو العيد، طلعت على العيد ونستوا؟ ايه. اي شلون والله احكي لي سويت؟ سويت عملية. لا ذاك العيد عملية، هذا العيد ايش سويت؟ ملاعيب؟ اي ملاعيب. لعبتوا؟ اي لعبنا. هاي هم اكيد. لا لا لا. تعالوا هذا حق حلبي، هذا من بغداد. كل الحلبي من بغداد جاي يمنا؟ اي كل عام وانت بخير. وانت صحة وسلامة. شو يستحي؟ انت من بغداد جاي هنا؟ اي. جاي بيت جدك. اي. ابو جاسم بيت جدو، دياله حلوة؟ اي حلوة. شنو الحلو بدياله؟ اصدقاء العب وياهم. اصدقائك، اللمة مال اهل دياله حلوة. شكرا لك، شكرا.